السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل تزوج إسماعيل ياسين من ثريا حلمي؟ وكيف استقوت عليها أم كلثوم؟ ثريا حلمي أول مصرية تؤدي المونولوج والإسكتشات الضاحكة، فنانة من الطراز الأول، تتميز بخفة الدم، تجيد الغناء والرقص. اشتهرت بتقديم المونولوجات الغنائية والفكاهية التي تحمل نقدا لقضايا اجتماعية وإنسانية وعاطفية في إطار فكاهي تحمل السخرية من الأوضاع. بدأت الفن وهي طفلة، واستطاعت الحصول على لقب ملكة المونولوج في مصر والوطن العربي. قدمت هذا اللون وهي في الثامنة من عمرها، وحازت إعجاب الجميع، فأطلقوا عليها لقب الطفلة المعجزة. وبدأت المونولوجيست ثريا حلمي مسيرتها الفنية في سن مبكرة، فعندما كانت في الثامنة من عمرها قدمت فن المونولوج وبرعت فيه، وبدأت بمونولوج كنت فين لأول مرة بالإذاعة، واستمرت تؤدي فن المونولوج من عام 1944 حتى عام 1966، حتى أنها قدمت أكثر من 300 مونولوج. اسمها زكية علي محجوب، واختار لها الصحفي مصطفى القشاش اسمها الفني ثريا حلمي. ولدت بمركز مغاغة محافظة المنيا في 26 سبتمبر عام 1923، لأب كان يعمل تاجر طرابيش ومتعهد الفرق الفنية في الأفراح والحفلات، وكان والدها وكيل فنانين في المدن والقرى المصرية، ويسافر إلى الخارج ليروج لفنانيه، الأمر الذي جعل ثريا تقضي مرحلة من طفولتها في دمشق، واتسمت طفولتها بالغناء والسفر والموسيقى، خصوصا بعد أن اتجهت شقيقتها ليلى حمادة للغناء بمسارح عماد الدين، مما جعلها تتشبع بالموسيقى والرقص طوال فترة طفولتها. عملت مع شقيقتها الكبرى المطربة ليلى حمادة في فرقة الراقصة ببع عز الدين عام 1938، وكان راتبها 18 جنيها شهريا. عملت مطربة وسافرت إلى لبنان مع أختها الفنانة ليلى حلمي، وقدمت العديد من المونولوجات، وسافرت إلى العراق والعديد من الدول العربية، وشاركت في حفل عيد استقلال الجزائر. في عام 1939 كانت تعمل بالإسكندرية، وخرجت من بيتها وفي حقيبة يدها نصف ريال، فدخلت محل حلواني وتناولت بعض الحلوى، وعندما حان وقت دفع الحساب لم تجد في الحقيبة أثرا للنصف ريال، فاعتذرت لصاحب المحل، فما كان منه أن يعفو عنها قبل إلقاء مونولوج على الزبائن مقابل السماح لها بالانصراف، حتى ألقت المونولوج وانصرفت وسط تصفيق حار من الزبائن. هي من علمت نفسها القراءة والكتابة. قدمت ثريا حلمي ما يقرب من 300 مونولوج، من بينهم اديني عقلك ويا سيدي عيب، واستطاعت منافسة إسماعيل ياسين والفنان محمود شكوكو. برعت في تقديم شخصية الفتاة الشقية المرحة، وامتازت بتقديم العديد من المونولوجات من خلال الأفلام التي شاركت فيها، وصلت بهم لحوالي 300 مونولوج، ووصفت بكونها سفيرة المونولوج وملكته المتوجة. وبرعت على مدى 3 عقود، وتحديدا لمدة 22 عاما، في أن تكون صاحبة الريادة لهذا الفن، ومارست الفنون الأدائية الأخرى كالتمثيل والرقص والموسيقى. من أبرز مونولوجات الفنانة الراحلة عيب اعمل معروف، أما أنت جريء والله، أشتاتا أشتات، كان يوماني، ادي العيش لخبازه، وغيرها من المونولوجات المختلفة. أول من أدخلت مصطلح المسحراتية من خلال مسك الطبلة في المونولوجات لإيقاظ النائمين من خلال مونولوج غنائي مدحت فيه أخلاق الكرماء الذين لا يردوا سائلا ولا محروما. تمثلت بدايتها الفنية مع التمثيل من خلال حياة الظلام عام 1940 بطولة الفنانة ميمي شكيب. قدمت ما يزيد عن 75 عملا متنوعا ما بين السينما والمسرح، ووقفت على خشبة المسرح وقدمت العديد من المسرحيات، منها لوكندة الفردوس مع خالص تحياتي وبنسيون الأحلام. كون الثنائي شهير مع الفنان إسماعيل ياسين، وقدم العديد من الأعمال الفنية الرائعة، من بينها فيلم إسماعيل ياسين في بيت الأشباح عام 1951، حلال عليك عام 1952، إسماعيل ياسين يقابل ريا وسكينة، الهوى ملوش دوا، بشرة خير، نص الليل، والستات عفاريت، وغيرها من الأعمال الهامة. غنى لها إسماعيل ياسين مونولوج عيد ميلاد سعيد في عيد ميلادها، ومدحها بذكر صفاتها. ترددت شائعات ارتباطها بالفنان إسماعيل ياسين بعد تقديم العديد من الأعمال سويا،
حيث كانا صديقين مقربين منذ عملهم في فرقة بديعة مصبني. واعتقد البعض زواج إسماعيل ياسين من المونولوجيست الشهيرة ثريا حلمي لكونه تزوج من الراقصة ثريا حلمي، وهو ما لم يحدث على أرض الواقع، وإنما تشابه أسماء. بعد انتشار الشائعة كالنار في الهشيم داخل الوسط الفني، خرجت سامية شاهين زوجة المخرج ياسين إسماعيل ياسين لتنفي شائعة زواج الفنان إسماعيل ياسين من الفنانة ثريا حلمي، وقالت في تصريحات صحفية أن الفنان الراحل تزوج راقصة تدعى ثريا حلمي وارتبط لفترة قصيرة، مشيرة إلى أن تشابه اسم زوجته الراقصة ثريا حلمي مع الفنانة والمونولوجيست الشهيرة ثريا حلمي جعل البعض يعتقد أنه تزوجها، وهذا أمر لم يحدث. وأكدت في نهاية حديثها أن ثريا حلمي وإسماعيل ياسين كانا صديقين مقربين منذ أن كانا يعملان سويا في كازينو بديعة مصبني. من أبرز أعمالها فيلم السوق السوداء عام 1945، كرامة زوجتي عام 1967، دلالة المصرية عام 1970، المليونيرة الحافية عام 1987، وفيلم موعد في البرج عام 1962. شاركت ثريا حلمي بالعديد من المسلسلات الدرامية، أبرزها حكايات هو وهي، ومسلسل صاحب الجلالة الحب. كثر الجدل حول أغنية حب إيه التي غنتها أم كلثوم، حيث يحكى أن أغنية حب إيه كانت مذهبا لمونولوج ستغنيه ثريا حلمي من كلمات عبد الوهاب محمد وتلحين بليغ حمدي، وأنه في جلسة في المسرح القومي بالإسكندرية بصحبة علي إسماعيل وبليغ وعبد الوهاب محمد. فطلب علي إسماعيل من عبد الوهاب محمد أن يكتب مونولوجا لثريا حلمي، فقال له أنه يملك مذهب أغنية جديدة يقول حب إيه اللي أنت جاي تقول عليه. وعندما سمعت أم كلثوم المذهب أعجبت به وطلبت منه أن تغنيها هي، وبالفعل غنته، ثم غنته ثريا بسخرية من الأغنية في إطار فكاهي. عرفت الفنانة ثريا حلمي بخفة ظلها في الوسط الفني، حيث اشتهرت بتقديم فن المونولوج وظهرت في أدوار عديدة مع الفنان إسماعيل ياسين، ولكن لم تقف خفة ظلها على حد تقديم فن المونولوج فقط، ولكن امتدت لتفاصيل حياتها الشخصية، حيث جسدت ثريا حلمي شخصية المسحراتي لتصبح أول فتاة تقوم بهذا الأمر، حيث قامت في إحدى السنوات خلال شهر رمضان بالتجول في الشوارع ليلا لإيقاظ الناس للسحور، وقامت بذلك في شارع الفن الذي كان يعيش فيه عدد كبير من فناني الزمن الجميل مثل أم كلثوم وسعاد حسني وعبد الحليم حافظ وفريدة الأطرش لتوقظ صديقاتها الفنانات. تزوجت من الفنان أنطوان عيسى ابن شقيقة بديعة مصبني، والذي أشهر إسلامه ليتزوجها، ولم يدم الزواج طويلا وانفصلا. وفي مرحلة الستينيات بدأت تنحسر الأضواء عن ثريا حلمي، وقدمت عددا أقل من الأفلام، منها موعد في البرج وزقاق المداء وكرامة زوجتي. وفي الثمانينات شاركت بأدوار بسيطة في أفلام مثل الأرملة والشيطان والجوع وجواز مع سبق الإصرار، وآخر أفلامها عام 1992 اثنان ضد القانون مع الفنان عزت العليلي. حصلت على شهادة تقدير من الرئيس الراحل محمد أنور السادات في عام 1979. توفيت ثريا حلمي في 9 أغسطس عام 1994 عن عمر يناهز 70 عاما أثر إصابتها بجلطة بالقلب.